الدراري، غندير معاكم واحد التحدي، اقسم بالله ما غيديروا معاكم شي واحد. انا نعطيكم واحد l'application، اقسم بالله الا بزاف ديال الناس ما غاديش يحملوني وما غاديش يبغوني نخرجها. علاش؟ حيت عارفين ناس قلال في المغرب واذكى ناس، وما باغينش الناس الاخرين يعرفوها، ما باغينش تحلبوا بها، حيت عارفين الا دخلوا لها المغاربة غيهيجوا عليها. هاد l'application خوتي، اقسم بالله الا غادا تجيب لك الغربة بين يديك، بلا ما تحتاج تمشي للغربه. الغربة بلا ما تحتاج تحرك، بلا ما تحتاج دير اي حاجه، الغربة غادا تجي لعندك، تجي عندك كاوريه مرا، وفوق من هادشي كامل مسلمه. هاد l'application كتجمع ما بين الدول تاع العالم كامل، يعني تقدر تختار اي دولة بغيتي وتلقى البنات تما. اختار اي وحده، بحال Tinder، غدير لها قلب، تدخل هي تشوف القلب ديالك، تشوف les photos ديالك، الا عجبت، المهم بانت لها الشخصية ديالك زوينة وداكشي، راه كدير لك قلب. une fois كدير لك قلب، راه كتدخلوا في conversation. هاد l'application موثوقة 100% خوت، وبزاف ديال الناس مشاو، كنعرف بزاف ديال الناس مشاو من الغربه. مؤخرا شي يومين دابا، اقسم بالله الا مشاو منها ثلاثة الدراري للسويد. هاد l'application خوتي خدمت بها انا، تعرفت بها على ثلاثة ديال القاوريات من مختلف انواع العالم، من واحدة من انجلترا وواحدة من ايطاليا وواحدة من سلوفاكيا اللي كنت معاها مؤخرا واللي جات عندي حتى المغرب. وهذا هو اكبر دليل على المصداقية ديال هاد l'application هادي اخوتي. التحدي اخوتي هو غادي ديرو، بغيت 100,000 like و50,000 متابع. ما تخسر والو، دخل دير j'aime، دير شي commentaire، دخل دير suivre. داري، انا ما كرهتكمش تكملوا هاد 50,000 في نهار واحد ولا في يومين، انا ما عنديش مشكل، كملوها نتوما في عام، المهم تكمل 50,000، 100,000 like و les commentaires. اقسم بالله الا غادي نعطيها لكم، اقسم بالله الا غادي تغير حياة بزاف ديال الناس. شوف، اش خاصك؟ حاجة واحده، هي تكون راجل. هذوك الناس ملي تهضر معاهم، هضر معاهم براجل، وفاش تحاول تهضر ما تحاولش تخسر الصورة ديال المغرب. القاوريه عمرك جاب انا بالاكتئاب وبانني البلاد ما عاطياناش وباغي نبدل، لا، ديما زين الصورة ديال بلادك. واقسم بالله ديك البنت ولقاتك راجل ولقاتك عطيتيها شوي، عطيتيها الاهتمام، لان اهم حاجة هما كيموتوا عليها هي الاهتمام، ولقاتك راجل ودوزتي معاه وقت وتعرفتوا. كاين الانسان اللي تقدر تجي عندك في شهرين، في 4 شهور، في 6 شهور، في 8 شهور، في عام، كله وزارو. واقسم بالله الى بزاف ديال الدراري اللي كتشوفهم مشاو للغربه ولا كتشوفهم جو عندهم قوار، اقسم بالله الا جايين من هاد l'application. هاد l'application خدامين بها الدراري الواعرين في المغرب وقليل بزاف، يعني راه ما فيهاش المغاربه، واكثريه ديال القوار اللي فيها مسلمين، يعني ناس كتعرف الاسلام، وهما كيقلبوا على شباب عرب، على العرب، واكثريه ديال النوع كيموتوا عليه في هاد العرب هما المغاربه. الدراري، هاد l'application قادرة تبدل حياتك 360 درجه. انا بدلت لي حياتي وبدلت حياة بزاف ديال الناس. انا جاتني فرصة واعره، جات عندي السيدة الله يعمر لها الدار، 6 شهور وانا معاها في عشرة ديال، ولكن انا درت واحد الخطا، ولكن انا معليش، انا صافي اصلا ماشي نسيت، باقي ما فكرتش في داكشي اللي وقع، باقي انا اصلا باقي كاع ما ساليت ليه، باقي كاع ما فكرت فيه. انا بغيتكم الدراري نتوما تصوفيو. انا كنشوف بزاف ديال الناس influenceur ات في المغرب وعندهم les pages طالعين ومدخلين فلوس كحلة وما كيفكروش حتى شوية يتعاونوا مع هذاك الدري ولا هذاك المتابع اللي كيتابعو واللي بسبابه هو باش كيتخلص وباش تشهر وداكشي. ما كنشوف ما كيعطوهم والو، ما عرفتش علاش. هاد الناس كتربح فلوس من الفيسبوك، عمرني شفت شي واحد ورا كيفاش ربح فلوس من الفيسبوك. ها كيف، اقسم بالله اخوتي تيقوا فيا، كملوا 50,000 متابع، ديروا 100,000 like لهذا الفيديو، طلعوا هذا الفيديو وصل ال maximum. حنا بغينا المغاربة كلشي يستافد، بينا كلشي يخوي البلاد ويقلب على راسو ولكن بطريقة شرعيه. وكنواعدكم غندير لكم فيديو فيه l'application وفيه كيفاش تخدم بيها، وغنعطيكم les détails كاملين، la base ديال الخدمة كاملة، وموراها ان شاء الله اقسم بالله الا غادي نعطيكم حاجة اخرى واللي ما عمر شي واحد عطاها لكم. غنوريك كيفاش تدخل فلوس انت من الفيسبوك وباسهل طريقه وبالدليل، غنوريك الدليل ديالي انا اللي غادي نوريك كيفاش تدخل فلوس. يلا بينوا لي الداري، وبركة من ديك التكباس الخاوي على رعاوي اللي كطلعوا فيهم، كيطلعوا على ظهركم، كيتشهروا على ظهركم، ما كيعطوكم حتى معلومة مفيده. انا جبت لكم الداري اقسم بالله الى الاخر، وانا مأكد بانكم غادي تدخلوا لهاد l'application وغادي تشكروني، وماشي غادي تشكروني شي انا. شي يشوفوا هذا الفيديو، يشوفوا مليون واحد، شي واحد يستافد من هاد l'application ويسهل عليه الله، اقسم بالله الا غنعيش حياتي كاملة تحت الدعاوي ديالو. هادشي اللي باغي اخوتي، بغيت منكم الدعوات وكملوا لي 50,000 like حيت نستاهل برجوله. انا باغي نتعاون معاكم، باغي نجيب لكم اي حاجة اللي غادا تنفعكم. اما لا بينا نضحك الضحك ونجي نديروا لكم ال buzz ديال والو، ديال الخاوي، ونبداو نتفلاو عليكم ونصوروا لكم ان راه ساهله اخوتي. ولكن انا خاطري لا، انا كنرتاح في شي حاجه. انا كنامن بواحد المبدا ديال انه لا عاونتي الناس يوصلوا لداك الشيء اللي بغاو، انت ربي غيعاونك توصل لداك الشيء اللي بغيتي. سالينا. والداري بلا ما يدخل عندي، الله يرحم لكم الوالدين، بلا ما يدخل عندي شي واحد. انا عارف صحاب الميساجات يبدا يدخلوا عندك الميسانجي: اخويا عطيني l'application. بغيتي l'application اخويا، دير j'aime، دير partage، دير متابعه وتسنى اخويا، بحالك بحال خوتك، يومين ولا شناهي غادي نديرو فيديو. une fois تكمل 50 K غنديرو الفيديو. الله يسخر لكم الخوتي والله يسهل على اي واحد. اقسم بالله اخوتي اللي باغي لكم الخير وجايب لكم واحد l'application ديال الخير، اقسم بالله.